Salam alaikum. Donc, dernier exercice dans les tableaux, exercice 8. Donc, écrire un programme qui permettant de construire dans une matrice carrée P et d'afficher le triangle de Pascal. Triangle de Pascal. De degré quoi? De degré n. Ok? Exemple, triangle de Pascal de degré 5. Par exemple, l'utilisateur la tape avec n égale à 0. Donc, afficher les غير 1. Tu vois, n égale à 1, afficher les غير triangle 1, 1, 1. n égale à 2, afficher les 1, 1, 1. 1 2 1 تفقين يعني تريونغل يعني مثلث متفقين اكسيتيرا 1 3 3 1 1 4 6 4 1 اكسيتيرا متفقين Bien. Donc, فاش كيفيدنا بيان سور هاد التريونغل دو باسكال تو سامبلومون يعني كنقدروا نحسبوا لي كويفيسيون دو بينهم اوكي يعني فاش كتكون عندنا ا بلس بي بويسونس ان دونك بيان سور فاش كنبغيو نحسبوا هادي يعني كنديفلوبيو يعني كنشروها تو سامبلومون كنحتاجوا لي تريونغل دو باسكال اولا بيان سور لي كويفيسيون دو بينهم دونك بيان سور تريونغل دو باسكال كيساعد علينا بزاف دونك يعني باغ اكزومبل parce qu'on bien sûr n égale par exemple 4 tout simplement les coefficients اللي غيكونوا bien sûr عندنا في les termes اللي فاش غنشر هي 1 4 6 4 1 صافي بيان باش تفهموا مزيان نمشيو لهاد الباج اوكي بيان دونك لاحظوا معايا مزيان دونك غناخذوا الكا ديال n égale 6 بيان دونك لاحظوا معايا هادشي بيان سور غنديرو في واحد الطابلو n égale 6 دونك تو سامبلومون غيكون عندنا داك التريونغل بيان دونك لاحظوا معايا درت لكم شي حوايج اللي بالغوج دونك هاد الكولون هذا درت لكم بالغوج علاش لاحظوا معايا ان توت لي زيليمون في هاد الكولون كيساويو 1 وكذلك في الدياغونال توت لي زيليمون اللي كاينين في الدياغونال كيساوي 1 هاد التريونغل لي او دوسي ما عندي ما ندير به دونك انا عندي الغرض بهاد التريونغل لي او دوسو اوكي بيان عندي 1 في دياغونال وعندي بيان سور 1 في كوا في الكولون فاش كيكون تو سامبلومون بيان سور لو نومبر ديال الكولون كيساوي 0 متفقين بيان دونك يعني فين ادير الخدمه بيان سور هاد الدياغونال هو الكولون ساهل دونك غادي الخدمه هنايا في هاد التريونغل هذا متفقين هنا فين خاصني نخدم بيان دونك بيان سور هنا بيان سور لي زانديس ديال لي لين يعني لانديس ديال الكولون نيميرو 0 نيميرو 1 نيميرو 2 3 4 5 6 اي بيان سور هنا لي زانديس ديال لي نيميرو ديال لي لين يعني 0 1 2 3 4 5 6 بيان دونك باغ اكزومبل هاد 10 اللي درت لكم بالفيغ دونك بيان سور تو سامبلومون يعني المكان اللي فيها تو سامبلومون كوا بيان دونك قلت لكم بيان سور 6 لاحظوا معايا مزيان كاينه بيان سور باغ اكزومبل هاد الماتريس كاري غنسميها بي دونك بيان سور كاين في 5 لين وكاين في 3 كولون متفقين بيان مي اتونسيون ردوا معايا البال عافاكم هاد الماتريس كاري ولكن ماشي دوردغ 6 راه دوردغ 7 اتونسيون حيت بدينا من 0 متفقين دوردغ 7 يعني هنا في 5 3 يعني ماشي كنقصد لك بيان سور راه غنبداو لي لين من 0 جوسكا 6 متفقين هنا كندير لك الكولون من 0 جوسكا 6 يعني قلت لك هنا 5 لين يعني هو راه نورمالمون 6 لين متفقين هنا بيان سور باش نقول 3 كولون راه هو 4 كولون متفقين مي بيان سور كنمشيو بيان سور على حساب لي زانديس اللي كتبت لكم متفقين بيان باش تفهموا بيان سور الغولاسيون اللي كاين ما بين هادشي لاحظوا معايا مزيان هاد 3 كيفاش كنحصلوا على هاد 3 كنديروا 1 بلس 2 هاد 3 هادي كيفاش كنحصلوا عليها كنديروا 2 بلس 1 بيان هاد 4 كيفاش حصلنا عليها درنا 1 بلس 3 يعني كندير هذا اللي قبل وكنزيد عليه 3 6 كيفاش كنحصل عليها 3 بلس 3 4 كنحصل عليها 3 بلس 1 اكسيتيرا دونك 10 كيفاش حصلت عليها هي 6 بلس 4 يعني هذا اللي قبل منه الفوق منه على اليسار وكنزيد عليه داك اللي فوق منه متفقين يعني تو سامبلومون لاحظوا معايا مزيان 10 كتساوي 6 بلس 4 دونك هادشي يكافي ان بي 5 3 بي 5 3 يعني هاد الكاز هذا شنو كيساوي بي 4 2 بي 4 2 هو هذا بي 4 2 هو هذا وكنزيد عليه بي 4 3 بيان دونك من هاد الغولاسيون هادي اوكي ولا من هاد ليغاليتي غنستنتج واحد الخاصيه مهمه اللي هي غنستعمل بيان سور في ليزيرسيس اللي هي هادي تو سامبلومون يعني بي اي جي كتساوي بي اي موان 1 جي موان 1 بليس بي جي موان 1 جي تو سامبلومون هادي هي العلاقه اللي غنستعمل كنتمنى تكونوا فهمتوا معايا دونك دابا ننتقلوا البروغرام ديالنا باش بيان سور نصاوبوا هاد ليكزارسيس اوكي بيان Bien, donc bien sûr, غنطلب من l'utilisateur يعطيني bien sûr degré n, ok, يعني donner la valeur de n. Et bien sûr, tout simplement, غنديكلاري واحد الماتريس كاري, mais attention, غنديكلاريها bien sûr n plus 1, حيت باسكو شنو قلت لكم bien sûr الا كان par exemple n égale par exemple في فاش شفنا bien sûr قبل فاش كانت n égale 6 لقينا بان الماتريس دوردغ 7 يعني خصني نزيد واحد متفقين bien donc programme ديالنا donc اول حاجه bien sûr نديكلاري لونتي اولا الدوغري يعني انت ان متفقين غنقول لي بيان سور دونك نستعمل دواي هادشي ماشي مشكل سي اوت دونك دوني لا فالور
de grande N. متفقين؟ افترض انه راه عارف بان فاش كنقول لك grande N راك نقصد ليه الدوغري. CN donc tout simplement bien sûr quoi grande N. Ok, et bien sûr while quoi, donc tout simplement la كان N inférieur ou égal à 0. Ok, et point virgule. Donc دابا حصلت على N. donc دابا نديكلاري bien sûr la matrice carré اللي تسمى وقال لك سميها P. donc bien sûr دونتي باسكو يعني لاحظ معايا bien sûr غندير لا سوم غير ديال لي زونتي. اوكي يعني bien sûr ترينغول باسكال كيكونوا فيه غير لي زونتي متفقين و بوزيتيف اوسي. bien donc bien sûr سماوها هما P ها هي. اوكي donc il est là donc int P la matrice P bien sûr غتكون carré d'ordre quoi n plus 1. attention يعني هنا grande n plus 1 on a bien sûr aussi grande n plus 1. متفقين؟ دونك دابا بيان سور ديكلاريت لا ماتريس. دونك دابا خصني نعمرها. متفقين؟ دونك شنو قلت لكم؟ قلت لكم في الدياغونال كيكون بيان سور لي 1 وكذلك في الكولون فاش كيساوي بيان سور 0 الكولون كيساوي 0 بيان سور اوسي كيكون عندو لي 1. دونك تو سامبلومون بيان سور غنستعمل لاحظتوا معايا ici 1 et 1. اوكي بيان دونك دونك بيان سور نستعمل دو بوكل فور int i égale à 0 i plus plus, donc i inférieur à quoi? À la dimension اللي هو n moins 1. soit ندير n moins 1 ولا ندير i inférieur à n اللي بغيت. ندير inférieur à n ماشي مشكل. درت inférieur directement ندير هنا plus 1. متفقين؟ bien et bien sûr deuxième boucle donc la même ندير لي copier coller mais bien sûr غنبدل l'indice g و bien sûr راه bien sûr le nombre ديال لي لين كيساوي le nombre ديال لي كولون دونك ما عنديش مشكل. bien donc اول حاجه bien sûr غنقول لك سي f là كان tout simplement quoi le nombre ديال لي لين est égal à le nombre ديال لي كولون g او لا ou quoi او لا g égal à 0 g égal à 0. متفقين؟ يعني جوج ديال لي كا. شنو قلت لكم هنا soit bien sûr égal à g يعني في الدياغونال ولا tout simplement quoi et او لا g pardon égal à 0. donc هادو bien sûr les indices ديال g وهادو هما les indices اللي غياخذهم i. متفقين؟ bien donc لاحظوا معايا مزيان يعني هنا tout simplement directement غنقول ليه بان bien sûr quoi p et g directement quoi égal à quoi p et g égal à directement quoi égal à 1. متفقين؟ bien else donc في هذه الحاله bien sûr else يعني tout simplement يعني بجوجهم bien sûr كي ديفيرون جي او لا جي ديفيرون 0. متفقين؟ يعني واحد فيهم bien sûr اي ديفيرون اي باردون اي ديفيرون جي ولا جي ديفيرون 0. دونك يعني الالس. متفقين؟ else دونك شنو غنديرو bien sûr هاد كوا هاد الغولاسيون ولكن اتونسيون انا ما عنديش الغرض بهاد التريونغل اللي الفوق. دونك غنجي قبل من هاد اف الاولى وغندير لي تو سامبلومون هنا قبل غندير لي اف الا كان كوا اي مالو سوبيريور و ايكال جي. متفقين؟ اي سوبيريور و ايكال جي عادي يمكن لي ندير هادشي. متفقين؟ متفقين ولا لا؟ حيت بيان سور انا ما محتاجش هاد التريونغل اللي كاين الفوق ما باغيش نعمرو باغي نعمر غير اللي لتحت. متفقين؟ بيان دونك دابا بيان سور عاد نستعمل العلاقه ديالي اللي هي هادي. متفقين؟ بيان تو سامبلومون هنا بيان سور شنو غيكون عندنا بي انديس اي انديس جي شنو كتساوي ليا غسوا كوا غسوا بيان سور بي انديس اي موان جي موان 1 موان 1 بليس كوا بيان سور هنا اي موان 1 جي. متفقين؟ اي موان 1 جي دونك هادي بيان سور هي العلاقه ديالنا. متفقين؟ دونك من بعد خاصني نافيشي صاي دونك تو سامبلومون هادشي اللي كاين. بيان دونك لافيشاج كذلك دونك نستعمل هاد البوكل كذلك ندير لي كوبي كولي. دونك لافيشاج بيان سور هادشي غنحيدو غنخلي بيان سور غير هاديك اي سوبيريور و ايكال جي. متفقين؟ الا كانت اي اف اي سوبيريور و ايكال جي tout simplement غيافيشي ليا دونك سي اوت دونك سي اوت باغ اكزومبل يعطيني باغ اكزومبل لو نومبر ديال كوا ديال اي. اوكي دونك يعني افيشي ليا كذلك بغيت اي
دونك اي وندير باغ اكزومبل كوم سا، يعني نافيشي لي بحال هكا، متفقين؟ فين هو سميتو، بغيت نافيشي لي كوم سا كيف ما بغاو يعطيوني هما، متفقين؟ ان ايكالا 0 ان ايكالا 1 ان ايكالا اوكي، وندير هاد بحال هكا وعاد نافيشي لي، متفقين؟ يعني هنا بيان سور غنجي نقول ليه هنا قبل من هادي نقول ليه ان ايكال بيان سور هاد اي هو الكونتور يعني 0 1 2 3 زدت بيان سور ان اوكي. اي تو سامبلومون هنا شنو غادي نافي بيان سور غندير واحد تيريبل 6 كوم سا، بيان سور ابخي غادي نافيشي لي كوا لو نومبر ديالي اوكي. بيان دونك بيان سور هو بي يجي ديريكتومون، دونك بيان سور ندير واحد ليسباس كوم سا، اي بيان سور اند لاين نو ما نديرش اند لاين، دونك ندير اند لاين في البوك اللي غيكون في ليكستيريور، يعني غندير هنا متفقين، يعني غندير سي اوت ايسي اند لاين بوان فيرغول، دونك ندير ليكزيكسيون نشوف واش عندي شي بروبليم. else ah oui point virgule ici. Donc مثلا par exemple نعطيه 5 اوكي نعطيه 5 بيان. بروبليم هو انه غيبقى يافيشي لي هادي بزاف ديال المرات، دونك يعني تو سامبلومون باش ميافيشيش ليا كل مره شنو غادي ندير، غنجي تو سامبلومون هادي سي اوت هادي حيدها من هنا، وغادي نديرها بيان سور في ليكستيريور ديال في البوك اللي كيكون في ليكستيريور يعني البراني هنا اللي غيكون برا، متفقين؟ بوان فيرغول، وهنا بيان سور تو سامبلومون غندير ديريكتومون افيشاج كوم سا. نو حتى هادي غنحيدها، متفقين؟ دونك ايسي متفقين؟ دونك ندير ليكزيكسيون ايوا 5 بيان. دونك لاحظتوا معايا دابا مزيان، متفقين؟ بيان بغيت ندير واحد الحاجه عاوتاني مثلا هنا نقاد هاد بيان سور 10 يكون هذاك الشيء بيان سور مقاد، متفقين؟ يعني الكولون يكون مقاد تو سامبلومون شنو غادي ندير، غندير باغ اكزومبل هنا ايسي في لافيشاج فينا هو لافيشاج الي لا، دونك بيان سور غنستعمل الفونكسيون سيت دبليو و سيت بريسيزيون اوكي. بيان سيت دبليو بيان سور نعطي باغ اكزومبل دو كاس اولا دو بلاس، et bien sûr site précision ok. bien sûr غنعطيه باغ اكزومبل aussi bien sûr سيت بريسيزيون ما كاينلاش كنظن ما كاينلاش، متفقين؟ باسكو ما كاينلاش اوكي بيان ما كاينلاش. دونك بيان سور سيت دبليو باردون ايسي دو دبليو بيان سور فين كاينه هاد الفونكسيون في اي او مانيف في البيبليوتيك اي او مانيف، دونك هاهي راكم ديكلاريها تري بيان. دونك ليكزيكسيون سي كوا لو بروبليم، سيت دبليو وي دونك ما عرفت فين كاين بروبليم سي بوان فيغيل وكاين ميساج، دونك فين كاين البروبليم؟ الي لا درت واحد هنا انفيريور عوض ما كنت باغي ندير دبل درت انفيريور بيان. دونك ليكزيكسيون دونك باغ اكزومبل نعطي 8 نعطي 8 ولا 10 نعطي باغ اكزومبل 10، دونك لاحظتوا معايا 10 كوم سا فريمون يعني باغ اكزومبل هنا عندي 3 شيفر، دونك نقدر نريزيرفي هاد المره كذلك 3 شيفر، متفقين؟ بس بيان سور ميجينيش هذاك الديكالاج اوكي بيان. دونك هنا بيان سور سيت بريسيزيون باغ اكزومبل ايسي نديرها اوسي هنا نديرها هنا بيان سور هاديك سي غير على حساب بيان سور الشكل وصافي اوكي لافيشاج. دونك هنا بيان سور ليكزارسيس راه كملنا، دونك هنا باغ اكزومبل ندير 3 شيفر اوكي بيان. ليكزيكسيون دونك 12 باغ اكزومبل 12 اي لاحظوا معايا دونك بيان سور دابا مزيان تري بيان متفقين. دونك تري بيان هنا وكاين واحد الديكالاج بسيط هنا، دونك غنبقاو نحلو في الديكالاج. دونك حنا بيان سور عندنا الهدف هو بيان سور تريونغل دو باسكال هو هذا، دونك تري بيان. دونك باغ اكزومبل نديرو 5 ولا نديرو 6
6 نورمالمون غيدار بحال الطابلو اللي درنا متفقين. دونك لاحظتوا معايا هادو هما لي فالور، ونمشيو بيان سور هادشي نديروه ونشوفوه بيان سور ايسي. لاحظتوا معايا ميم فالور اوكي 1 1 1 1 2 1 1 3 3 1 1 4 6 4 1 اكسيتيرا متفقين. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا معايا بيان سور هاد ليكزارسيس تري امبورطون، انا من لي زيكزارسيس اللي عجبوني بزاف هاد ترينغول دو باسكال اوكي. حاولوا عافاكم تعودوه حيت مهم بزاف اوكي، يعني كيعلمكم كيفاش يعني تتعاملوا مع لي طابل اوكي، وكيفاش كتستغلوا بيان سور الشيء اللي كيدير لي طابل اوكي. بيان اي بون كوراج.